سلام على أهل غزة إذ يبتلع البغاة ويرمي آمالهم في البحر، وسلام على زيتون غزة إذ يحمي صمود البندقية، سلام على نخلها وترابها إذ تشمخ بالعزة والكبرياء. أرحب بكم وبشعرائنا الأكارم أجمل ترحيب إذ نلتقي هذا اليوم في هذه الأمسية التي تنظمها رابطة الكتاب الأردنيين في عجلون ومنتدى البيت الثقافي بالتعاون مع مديرية ثقافة عجلون تضامناً مع أهلنا في غزة وفلسطين التي تئن على وقع المجازر الصهيونية لنعبر عن الصوت الحر الذي ينزف شعره. ففي غزة نهر دم يجري ولهيب فيها يستعر، فانهض من نومك يا أملا قد طار فما يجدي الخدر، أطفال من بين الفوضى ورضيع يخطفه القدر، فاحمل بيديك بنادقها وليحيا في يدك الحجر. شاعر نشأ على حب اللغة العربية حيث عمل معلما ومدير مدرسة في وزارة التربية، وهو نقابي سابق وعضو هيئة مركزية في نقابة المعلمين لدورتين، وعضو في منتدى البيت العربي الثقافي، ومشارك فاعل في المهرجانات الثقافية والشعرية الدولية والمحلية. صدر له ديوان شعري بعنوان ثم استراح على التعب، وقد سمعته مرة يردد في الشعر ما يغريك كي تتألق قبل السقوط عليك أن تتسلق، سلم على الأحلام عند مجيئها فخسارة الأحلام أن تتحقق. رحبوا معي بالشاعر أحمد الدك. صلى الله مساكم بالخير والعزة والأمن. جمعنا يعني الطوفان هذا اليوم وما يجيش به من مشاعر التي هي في مفهومنا أقل أو أضعف الإيمان. الشكر لرابطة الكتاب الأردنيين فرع عجلون، وشكرا لبيتنا البيت العربي منتدى البيت العربي الثقافي. مقدمة بسيطة، يعني لا يلفت انتباهنا في هذه المرحلة أي شيء آخر وأي شيء جديد. فغزة هي غزة والخذلان هو الخذلان، لذلك لن أصور قصائدي إلا في صدور المتخاذلين. أقول بيت واحد من الشعر: لا شيء كالخذلان غدار قدر، كي لا يزيد قدارة لا تعتبر. لا يجب أن نعتذر لغزة، فالاعتذار يزيد الأمر مرارة. نقول لضيف بالملامة مرنا، كتمناك حبا كيف تفضح سرنا، رأيناك تمحو ليلنا بنصاعة، ألا زلت ترجو أن تسطر فجرنا، ألا زلت تجري مع خيولك نحونا، فمن أي فر كنت تأمل كرنا، ألا زلت تدعون الرماة وأنت من بلا أي ظهر كنت تحرس ظهرنا،
سمعناك لكن لا يجاوز سمعنا ما من جديد كي نفارق غدرنا. أما كنت دهرا ضامئا بدموعنا وكنا نروي من دمائك نهرنا، فما كانت الأفعال غيرك ترتجي وما كانت الأقوال تعرف غيرنا. فكم جولة للحرب تذكر حرفنا، نسن خطابات ونشحد شعرنا. لدينا من الأعذار ألف صياغة نقدم من قبل الهزيمة عذرنا. عرفنا من الأعداء كل قساوة، وما من عدو سوف ينكر صبرنا. لدينا عمامات لحن ومسابح وشهر حرام، من يحلل شهرنا؟ دفعنا بإحسان إساءة غاصب، فمن غير شر لا نبرهن خيرنا. لدينا ولاة الأمر تطلب طاعة، فإن لم نطعهم كيف نأخذ أجرنا؟ وفي منطق الحكام دون تزلف، نموت جياعا أو نهادن فقرنا. هل اليوم يا ضليل ظل لخمرنا؟ فكم من غد أجلت بعده أمرنا؟ وهل حرف التاريخ كل رواية؟ وما من بسوس كي نجدد ثأرنا؟ فيا أيها الزير ارتجل لجموعنا وخذنا إلى الحانات نشرب نصرنا. فمن خيبر بشرى مسيلمة لنا، وما من علي كي يؤاخذ كفرنا. فأندلس الأحلام ترق، فيا طارق هل كان فتحك نزوة؟ فأندلس الأحلام ترقب بحرنا. لكم ما سألتم دون موسى وربه، فمن كان إسرائيل يهبط مصرنا. لماذا تصيح الآن آفر خرة كمهر عن الترويب غاغ وأحرنا؟ لماذا مدى الأيام غزة وحدها تهز لنا الأكتاف تبطل سحرنا؟ لماذا يتيم في شوارع غزة يشد بعينيه الحزينة أزرنا؟ فسبحان من أسرى بغزة يا فتى، فأذن شهيدا كي نغادر قبرنا. ألا تدرين أنك لم تطاعي، لأنك كنت فوقا مستطاعي. أجبتك إن سألت بمستحيل، فرد المستحيل من القطاع. ألا تدرين أنك لم تطاعي، لأنك كنت فوق المستطاعي. أجبتك إن سألت بمستحيل، فرد المستحيل من القطاع. لماذا كان رحلك مستعدا ليسرقني ويكشف عن صواعي؟ لماذا أنت غزة أخبريني، فإني ميت لولا استماعي. لماذا كل شيء فيك سر، أرى المكتوم يشقى بالمداعي؟ دعينا نشتريك، فكم خسرنا كرامتنا وأكثر كي تباعي. دعينا نشتريك، فكم خسرنا كرامتنا وأكثر كي تباعي. عصينا ما عصينا فاتركينا، نخامر لذة الأسف المطاعي. أنا منهم أعدد لست أحصي جراحات التردد والخداع. سرير الخوف قد يبدو مريحا، أراود فيه أحلام اندفاعي. أسب البحر يرمقني ويمضي، فهات الرمل كي أبني قلاعي. على فرق من التوقيت يكفي
لأنعم في الحقيقة بالطلاع. فيا حن الرواية إن نفسي تريد نهاية الرجل الشجاع. وما في الشمس لو تدري رجال، فيا غسان ناولني يا راعي. ويا درويش لو أصررت سجل، أنا العربي فليسقط قناعي. سأبدأ يا سميح بلا تصالح لأدخل هذه الدنيا صراعي. لغزة حظ أندلسي شوقا يحرق عن تشاطيها شراعي. لغزة حظ أندلسين شوقا ليحرق عند شاطئها شراعي. طبيعيا جنوني سوف يبدو، لأن الموت أكبر من طباعي. لمن صعد الجبال أضم نفسي وألعن خيمة في كل قاعي. أنا المفطوم في المنفى دعوني، فلي أم لها حق الرضاعي. فإن لم ينتزع صوتي مماتي سأهتف، لن تمروا بانتزاعي. سأقرأ ما أراه بنصف عين وأكتب بالبقايا من ذراعي. هناك الآن غارات تشن، هناك الآن غارات تشن، وأجنحة تبيد ولا تطن، وتشريع لقافلة الضحايا. فإن سارت فلا نبح يسن. هنا الإعدام منصوص عليه، وأرواح ترفرف لا تئن. سأحضر كل خاطرة ببال وأرجمها إذا لاحت تعن. فقد أنذرتهم وعذرت نفسي، فما عقلوا ولكني أجن. فقد أنذرتهم وعذرت نفسي، فما عقلوا ولكني أجن. بعيدا يا جراحي عن شكوكي، أبعد دمائهم أحد يظن. وما لي لا أنوح وفلك نوح إلى الطوفان عائدة تحن. فيوسف من يقول ردمت جبي، وهذا الذئب مذعور مسن. فماذا أستعير لدرء غدري، وبعض الغدر خذلان وجبن. فماذا أستعير لدرء غدري، وبعض الغدر خذلان وجبن. أقمها يا بلال، فإن عيسى يكبر خلف أجراس ترن. ملائكة ستغرقنا وتطفو، فماذا بعد شيطان وجن. وغزة وحدها تعطي وتنسى، فأخزتنا وما كانت تمن. ألا ليت القصيدة في يديها، فبث الموت في الأشعار فن. أنا أبكي اليوم من أجل اليتامى، فقالت لا تخيفوهم ودموا. أشم المسك، أنا أبكي اليوم من أجل اليتامى، فقالت لا تخيفوهم وغنوا. أشم المسك، قالت كيف يبدو، لعل هناك سيدة وهن. أجل أهذا الكهل في الأكفال جدي، أجل والقبر منذ الآن حصن. ألا يا ليل يا سجان فجري، غدا سيضيق بالأحرار سجن. فغزة من تشق اليوم قبرا، على الأحياء منا تطمئن. دام هذا البوح وهذا الإبداع. يقول أحمد بخيت: لدماء طفل في شوارع غزة أقم الصلاة، فكل طفل قتلى. كنا نحبك قاسيا وتحبنا جرحا، يضمننا الحنان بجملة.
هو أحد أبناء البيت العربي الثقافي وعضو نادي أسرة القلم الثقافي، شارك في العديد من الأمسيات والمهرجانات الثقافية، على رأسها مهرجان البيت الأدبي ومهرجان أصدقاء الشباب، وكان يردد دائما يلقي القصيدة وهي من أولاده ويريقها زهدا لأجل بلاده. رحبوا معي الشاعر قاسم درهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية أشكر البيت العربي الثقافي والمهندس صالح الجعفر والأستاذة ميرنا حقوة، وأشكر مديرية ثقافة عجلون ومديرها الأستاذ سامر فريحات ورابطة الكتاب الأردنيين ورئيس الرابطة دكتور سلطان الزغول على هذا الاستدعاء وهذه الأمسية، وأشكر من صاحبني اليوم حاضرا كي يدعمني لو بكلمة أو بتصفيق. أقول يداك يا ابن دمي أرض فلا تهنى إلا وزرعك وقاد وذو عصف، يخفي الربيع من الأنقاض ما هدموا فاجعل ربيعك يخفي رعشة الخوف، واغرف لكل فم ملء اليمين دما واسق الذي يده طارت مع القصف. قول ما ليس يعجبني التذمر دون صوتي، أن أكتفي بهزيز رأسي كل موتي، أن يحجز الأطفال أول مقعد لله ثم أبيت سقفا دون بيتي. ما ليس يعجبني قتال حمامتين بمدفع دبابتين وألف صمت، أن نشتري مجدا بألف قصيدة ونبيعه عند الصدام بنصف سنت. ما ليس يعجبني قتال حمامتين بمدفع دبابتين وألف صمت، أن نشتري مجدا بألف قصيدة ونبيعه عند الصدام بنصف سنت. ما ليس يعجبني كثير ربما فوقي يفسر ما يراهن تحتي، جرم صغير في جناية أرنب في كل حصر للدماء تراه يأتي. يا نار يا نار صومي فالديار وأهلها يتضورون وأنت حسبك من تهمت. يا نار من قدح الدماء مشردون يؤلفون المجد فابتردي لوقتي. يا نار إبراهيم كان خليلا وهناك من هم أشعلوك فكيف خنت. ما موجعي يا نار حرقي واحدا ويكاد يكوي من الرضوخ لكل مبتي، فكفاك من فرط الحنين شظية وكفاك من وجع القصيدة أين بنتي. وأقول ولكل شيء ثم وجه خائن وفم يقول دما وموت ماجن وتلاوة أخرى وبضع مصاحف ومفسر أعمى وعقل داهن الفقرة الأخرى من الإعلام. إن السرسري الورد
الفقرة الأخرى من الإعلام: إن السرسري الوغد عندك داجن، والعنجهي الغث دند رأسه، والكافر الزنديق عندك آمن، ولقد تمنينا الشهادة دونهم، ولذا نموت ولا يحرك ساكن. الفقرة الأخرى من الإعلام: إن السرسري الورد عندك داجن، والعنجهي الغث دندن رأسه، والكافر الزنديق عندك آمن، ولقد تمنينا الشهادة دونهم، ولذا نموت ولا يحرك ساكن. ما لا نريد الصلح أن ننسى غدا، ولكل ثأر ثم وقت حائن، ونريد صبغ الأرض لونا أحمرا، وليشهد التاريخ كيف نهادن، ونريد أن نبني العظام صوامعا لينام تحت العرش طفل فاتن لوح، فتحت يديك ألف منارة، والبحر بحرك، والرياح رهائن وصم، فإن الموت دونك هادف طوفانك الأعلى، وأنت الكاهن، واغسل خطايا الأرض من نحورهم، واكشف ستار الخوف كي يتجابنوا، فلكل حرب ثم وجه مفسد، لكن وجهك في النهاية صائن، عرض الشريف يصونه أهل العلا، ويبيع عرضك سرسري خائن. أختم يلقي القصيدة وهي من أولاده، ويريقها زهدا لأجل بلاده، جدرانه سوداء مثل خياله، قلق لأن الفقر من رواده. في ليلة كنا وكانت ضحكة سمراء، تسرد قصتي ميلاده، أولى بلا أم ولا مشفى ولا وطن، وينزل في يد استشهاده، أخرى أولى بلا أم ولا مشفى ولا مأوى، وينزل في يد استشهاده، أخرى يربي الحقد منذ بكائه، ويسور متكئا على أحقابه. الموت توأمه الذي أهدى له ألعابه وثيابه مع زاده، ومشى وأتعبه البقاء مكتفا، ومشى كظل الله فوق عباده، لم يبكي واختار الرصاص، لم يبكي واختار الرصاص بلا هدى، واختار أن يلد الهدى بزناده. أولى وصاياه التي أوصى بها أن أطعم الجوعان من أكباده، أولى وصاياه التي أوصى بها أن أطعم الجوعان من أكباده، ألا ينام الخوف بين صغاره، ألا يموت السيف من إغماده. ألقى الدموع وكان قبلك شاعرا، والذكريات الحمر ملء فؤاده، الخمر والدخان وجه حبيبه، والآن وحدك في جراح مداده، قد قيدوا عينيه واختلسوا يديه، وأغلقوا التاريخ بعد حداده، تركوه أسود ناصعا وتجهموا، هل خلت أسود ناصعا كثوابه. ولماذا يسأل قائدهم: كرهتنا الدنيا والبشر، ماذا يرضيهم كي نبقى؟
ويزول عن الشعب الخطر، أو تسأل ماذا يرضينا ولماذا يرفضك النظر، فاسأل بغداد وثائرها سيجيبك عنا منكرا. انحاز للأرض والإنسان وتبنى قضايا الأمة في كثير من شعره، وهو خريج الجامعة الأردنية، صدر له ديوان فوضى الحروف وديوان قيد الطبع بعنوان ملح وندى، شارك في الكثير من المهرجانات الشعرية والفعاليات الثقافية. رحبوا معي بالشاعر نضال الفاعل. أسعد الله مساءكم أيها الأخوة، أسعدكم الله وطبب وجع قلوبكم، أسعدكم بذائقة الشعر. بالرغم من علمي بأن هول المصيبة أكبر بكثير من أن يقال شعراً وأن يقطع حبراً على ورق، إلا أننا لا نملك سواه. لو أن غزة وحدها في كفة، وجعلت كل العالمين بكفة، حتماً سترجح كفة الشعب الذي آتيه حبواً كي أقبل كفة. لو أن غزة وحدها في كفة، وجعلت كل العالمين بكفة، حتما سترجح كفة الشعب الذي نأتيه حظا كي نقبل كفة. كم سود ابن الغرب بيض جباهنا، كم أمرغ ابن الغرب بيض جباهنا، فأتى كسيف ابن الوليد وكف، وأتى على وشم السلام محررا غصنا وطيرا لا يغادر رفا، وعلى شهيدا وجهه من لؤلؤ، يا ليت شعري هل سيدرك وصفه، ما كان أرفع رتبة أرقى بها بأعز من مشي الثبات وصفه. ما أجمل الشهداء، ما أجمل الشهداء حين يزفهم شعب يضمد بالبسالة نزفه. ما أوجع الأشعار، ما أوجع الأشعار حين يخطها قلم يراود بالقصيدة حتفه. ولغزة أقول لا تسمعيني، لا تسمعيني، فإني شاعر كذب ولست غاوية والشعر ينتحر. لا تسمعيني فإني شاعر كذب ولست غاوية والشعر ينتحر. لا تسمعيني فإني بائع شرفي للصمت لما رأيت الغرب يغتصب. لا تسمعيني فإني بائع شرفي للصمت لما رأيت الأرض تغتصب. يا غزة القلب إن بي وجع قد خانني الأصل يا أختاه والنسب. يا غزة القلب إن بي وجع قد خانني الأصل يا أختاه والنسب. كفرت بالدم، كفرت بالدم لو كانت عروبته للذل رمزا وفي أوصالها جرب. قولي لربك، قولي لربك، هل غابت حميتنا أم أنت نسلا هجينا أورث العرب.
فكان من جبهة الأحزاب أن قصفوا، وكان من جبهة الإسلام أن شجروا. فكان من جبهة الأحزاب أن قصفوا، وكان من جبهة الإسلام أن شجروا تحت الركام، تحت الركام، وصمت الموت يسكنها، تضم طفلا ويحمي الخائفين أبوه. لم أدر أي دم يجري، لم أدر أي دم يجري بلحمتهم، وكان يبحث عن أنفاسهم نجوه. وكنت مع ولدي، وكنت يا للعار، وكنت مع ولدي نحظى بمأمننا. يا خزي عيني إلى الشاشات ترتقي، قد خنت حزنك، قد خنت حزنك إذ أسكنت دمعته في بيت شعر هزيل همه طرب. قد خنت حزنك إذ أسكنت دمعته في بيت شعر هزيل همه طرب. وخنت عينك حين اخترت دمعتها مداد بوحي وعيني لو تهب. وخنت طفلك، وخنت طفلك حين اخترت من دمه لونا لشعري، عل الشعر يلتهب. يا أم جدي، يا أم جدي، هذه الأرض قد رسمت مثل التجاعيد ملكا ما به ريب. لا تجزعي، لا تجزعي لو غزاك اليوم أرذلهم، لا تحفلي بجراء شدهم لعبوا. أنت العصية عن أطماعهم أبدا، كأن حصنك من شيطانهم لهب. أنت العروب، أنت العروب التي أخفت ضفائرها، أنت الولود إذا ما اشتدت الكره. لو يعلم البحر، لو يعلم البحر، لو يعلم البحر، لو يعلم البحر أن البدر ساحله، لعاش في مده شوقا لمن ركبوا. يا ليت غزة، يا ليت غزة في الأشعار أجمعها روض السلام وفي آمالنا طرب. وإلى روحي كل شهداء فلسطين عبر التاريخ، خلع المنام، خلع المنام بفجره كي يغنم، صلى ابتهالا للإله وأقسم. أني حملت الروح مهرا بادخا في الرؤس كي أرقى السماء وأغنم. وهناك، وهناك في الركن الحزين أميمة صلت طوال الليل حتى يسلم. أبني، أبني، إن الأرض تعشق عطركم، قالت ودمع العين يروي مبسما. أنتم حماة الأرض، أنتم حماة الأرض والعرض الذي يأبى الهوان ولا يطيق المرغم، أنتم وليس لنا سواكم حارس، أنتم وليس لنا سواكم حارس. حصن العرين أيا أسودا في الحمى، أخفت جمارا في العيون لهيبها، وتماسكت أركانها كي ترسم ما يشبه البسمات، ما يشبه البسمات فوق شفاهها. رجفت فعضتها وأبدت أنجما
لتشد أزرفة يغادر حالما بالنصر أو الشهادة أو ربما وهو المواري موطنا في عينه من جرحه أروى مدائنه دما وهو المكابر حين قبل رأسها في دمعه بخل الكريم لتسلما أماه أرويت الفؤاد بهمة تكفي لأن ألقى الذئاب وأغنما لا تبكي يا بنت الرجال لا تبكي يا بنت الرجال وأمهم يا نور دربي في الدجى لو أظلما إني حملت الروح أصبو جنة في الأرض نصر أو سأعلو للسماء ومضى ونبض الأم هرول خلفه فتولهم يا ذا الجلال المنعما شبل ينازل كل ذئب طامع والنار تقدح فوقه ما استسلما طلب الشهادة والإله أجابه من قبل أن يتنفس الصوت ارتمى فالأرض رادت أن تعانق جرحه قبل السماء وبالدماء تبرما هو لن يكون سقوطه تفاحة هو لا يرى قانون جذب أبكما هو للجنان محلق ومكرم ودماؤه في الأرض مسكا مقيما. خنت حزنك إذ أسكنت دمعته في بيت شعر هزيل همه طرب لم تخن حزنه أيها الشاعر لكن الكلمة جهاد الكلمة وذلك أعظيما. في غزة طفل مكلوم في ظل الدمعة يستتر من يحمي مدرسة فيها أطفالا للحصة حضروا هل يوجد درس في الدنيا بدماع الرضع يختصر. شاعرة وأكاديمية تعمل أستاذ مساعدا في الأدب والنقد الحديث في جامعة الزيتونة وقد عملت شاعرتنا رئيسة لقسم النشر والفعاليات الثقافية في أمانة عمان وهي مشاركة فاعلة في العديد من الأمسيات والمهرجانات الشعرية حاصلة على العديد من الجوائز الأدبية منها جائزة الشارقة للشعراء الشباب عضو في رابطة الكتاب الأردنيين عضو في جمعية نقاد الأردنيين صدر لها ديوان فليكن وقد سمعتها تقول ورثت الضوء عن مصباح جدي لذلك حلكة ستجيء بعدي لم يك في سراج الضوء زيت ولكن الأصابع ذات وقت. رحبوا معي بالشاعر إمام عبد الهادي. هنالك يبتكر اللحن في أن يكون فلامينكو كأندلسا هنالك يبتكر اللحن في أن يكون فلامينكو كأندلسا أو بياتا كسب العيون. هنالك تمشي على الأرض مثل دليل الوجود ومن عينها النبوية يساقط الشهداء بكاء علينا وفي صوتها الأخضر الأثري تذوح الغصون. هنالك يسأل ديكارتو زيتونة في اليقين أكان اليهود هنا ذات يومين ويمرق من جنب بوابة الشك في القدس لا لم يكون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مساء وشكري لمنتدى البيت العربي الثقافي وشكري
رابطة الكتاب الإنجليزية فرع عجلون، ولكم واحدا واحدا. وشكرا لغزة التي هي أكبر من كل كلماتنا. سمرقند إلى فلسطين، كل فلسطين. إيه، هل أنت بخارى؟ كلنا في داخلي من مدن الظل وأشباح المباني قد توارى، وأنا أبصرك الآن تماما، وأنا أبصرك الآن مرارا، ملء عينين كأني في الرماد الرخو قد آنست نارا. فانظري إن كان في نجمك، أعني ثقبك الأسود ما يكفي الحيارى. والفضي يا أمي الحبلى بأبناء المنافي لحمك الأخضر سورا وسياجا وجدارا. أي ماء كل حي منه قد هشم في صلصالك الحي الجرارا. أي حربا قد أعادت صبية الكهف كهولا، وبنات الشمس أنصاف عذارا. منذ أن أسلمت فزاعة وجهي، وأنا أحرس حقلا مستعارا. أحبك في الصباح كأن بحرا أمام الشمس يغسلني ويرقى. أحبك في الظهيرة مثل طفل أعد شطيرة وأزاح أفقا. أحبك في المساء، خذي عيوني وأعطيني ظلاما مستدقا. قميصك كم يلوح في عمائي، وعروته من الآلام وثقا. لقد كان الزمان أخا جراح، وكان الجو في الأحزان طلقا. فكيف ترمدت فيك المرايا، فلم تبصر من الحربين فرقا. عن البنت التي سلكت طريقا خلال السور لو تزداد عتقا. عن الولد الذي غنى لينجو فصار جناحه العلوي طوقا. عن الجهة التي صارت جهات على الملكوت كم عطشت لتسقى. عن البحر الذي مرج المعاني وحين أضاءه الفسفور شقا. طيور تسطحون دم الصبايا على الأكواب، جرحك صار ودقا. كأن إبادة نسختك نهرا عظيما زاده التيار عمقا. أحبك في الشفاء لأن سيفا ضبابيا يسمى الآن برقا. أحبك في الخليل، عداك صفر وقد سقطوا على الأسوار حمقا. أحبك في الرجوع فأنت بيت وأنت من الذين يسمونك أبقى. أختي المبيه ملاشا، كان حلما نرجسيا أو شواشا، كان حلما نرجسيا أو شواشا، جل في أرض المعاني أن يعاشا. واندلاجا فائقا في عتمة حجر النرد على الأعداد طاشا. وممرات سيفضي كشفها لمتاهات عظام
تتباشى ومحيطا عارما مضطردا أورث الغيمة أرواحا هشاشا. ربما كان قميصا أزرقا فتح الأزرار في الشمس اندهاشا، أو فساتين من التول التي ثقبتها الحرب في روح نتاشا، مد في جرحي يدا ثابتة حين أهدى وردة حمى رعاشا، وجرى فيك نهر أعجما لم يحطم جرة الأسماء حاشا، عصر الأحرف في أحبارها، قشر الأرض وجلاها خشاشا، فتأ النار فصارت شهقة ولإبراهيم بردا وانتعاشا، البحيرات على إيضاحها البجع المسحور سماها غباشا، والمسافات على إيضاحها نجمة الأحلام آوتها انكماشا، لم نقل إلا وداعا، لم نزد في أقاصي جرحنا المفتوح شاشا، عانقيني الآن في أغنية سيد اللحم له أيضا عطاشا، وانقضيني إنني غزل الرؤى وانسل الصمت فينحل نقاشا، كانت الدمعات في حضرته أدميرالات وكان الحزن باشا. كلما قتلته في فكرة أرجع السيف إلى الغمد وعاشا، كلما مزقته في حلم آلف الأوراق سواها فراشا، كلما أحرقته مد إلى العنقاء رؤياه وأعطاها رياشا، كلما أسلمته تل يدي وبإسماعيل قد فد الكباشا، ترك الناس على صحرائهم مستباحين مكاسير عماشا، دارت الأبواب في أقفالها والشبابيك أرادتهم خداشا، كان أسمى من يد تنسجه، كان أسمى من يد تنسجه، وظلال ضاعفت فيه القماشا، رده الماء لشلالاته، مسه الضوء فسواه فراشا، وتناء مثل خيط محكم من دخان خلبي وتلاشى. دام هذا البو حما الآن، فأترككم مع كلمة الأستاذ صالح جعافي رئيس منتدى البيت العربي الثقافي للصورة. السلام عليكم. المثل ما خذش اللي بقاله، ما الغاب حاضر عند ما ذا. والله. شايف ابن عمي؟ إيه والله. أقول لكم، لكم أضلعي للمجد سلم، لكم أضلعي للمجد سلم بحضوركم، وقلت يا رحمن سلم وعليكم يا سادة أسلم سلام ممشوف من ظهر الأشاب. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبي العربي الهاشمي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السادة الأفاضل مدير مديرية ثقافة عجلون
عطوفة الأستاذ سامر فريحاتة الأكرم رئيس رابطة الكتاب الأردنيين، سعادة الدكتور سلطان الزهول الأكرم، السادة أصحاب العطوفة والسعادة والشيوخ والوجهاء والشعراء المشاركين والحضور الكريم، باسمي وباسم أسرة منتدى البيت العربي الثقافي أتقدم جزيل الشكر من مديرية ثقافة عجلون ورابطة الكتاب الأردنيين فرع عجلون على هذه الدعوة والمشاركة الكريمة مع الهيئات الثقافية في أردننا الحبيب من شماله إلى جنوبه. واعتاد منتدى البيت العربي الثقافي أن يقيم عدة أمسيات تضامنية، وها نحن اليوم نقف وقفة تضامنية مع أهلنا في فلسطين وغزة، غزة الصمود، واستبشروا خيرا إن النصر بقريب بإذن الله تعالى. وفلسطين من النهر إلى البحر، والقدس عاصمة فلسطين، شاء من شاء وأبى من أبى، عاشت فلسطين حرة أبية عربية. والمجد والخلود لشهدائنا الأبرار، وتحية إجلال أكبر للمقاومة الفلسطينية. ومن هذا المنبر أقول لسيدي صاحب الجلالة الملك عبد الله الثاني بن الحسين حفظ الله ورعاه، شكرا سيدي على هذه المواقف العظيمة مع أهلنا في فلسطين وغزة، ونحن شعب واحد لا شعبين، ودم واحد في العرقين، ونحن في خندق واحد، من ذا يعلم فليعلم. وسر يا سيدي ونحن معك والمولى يرعاك. وبالختام، الحمد لله على الأمن والأمان على ثرى أردننا الحبيب في ظل القيادة الهاشمية الحكيمة جلالة الملك عبد الله الثاني بن الحسين حفظ الله ورعاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في ختام هذه الأمسية لا يسعني إلا أن أتقدم بالشكر الجزيل لرابطة الكتاب الأردنيين فرع عجلون ممثلة برئيسها الدكتور سلطان أزغول، وإلى منتدى البيت العربي الثقافي ومديرية ثقافة عجلون وكل من ساهم في إنجاح هذه الأمسية. ونسأل الله أن يحقن دماء أهلنا في فلسطين وأن ينصرهم على طريق التحرير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.